وتبقى عادي تتبسط زي بقيه الناس اللي بتتبسط هنهرج. لا يا باشا، الناس كلها تتبسط بالكوره، احنا دمنا يتحرق. ما نطلعش كسبانين ليه يا جماعه؟ احنا نقعد نحسب حساباتنا لحد دلوقتي ليه؟ واحنا مكتوب علينا نتعه القلب دي لازم نقعد نلكع في كل بطوله؟ لازم دمنا يتحرق انتوا يا جماعه احنا ما بنصعبش عليكم يا جماعه. النهارده المباراه كشفت ان في لعيبه ما ينفعش يلعبوا في الاهلي، اخرهم الدوري المحلي وكاس الدوري وكاس الرابطه والدوره الصيفيه وكلام من ده. لعيبه فعلا مش موجوده. شوف النهارده محمد هاني مش موجود، شوف قفشه نازل بيحنكش ماشي، شوف اشرف داري خايف يخش على اللعيب ماشي. ايه ده؟ ايه اللعيبه دي؟ ايه ده؟ جايبين صفقات وقلنا هنعمل صفقات، تريزيجيه ما لمسهاش النهارده ولا جه النهارده، مقموص ما تعرفش اللعيبه متخاصمه مع بعضها، ما تعرفش ما تفهمش فيه ايه. مش دي اللعيبه اللي تمثل النادي الاهلي، بلا روح بلا اراده بلا ثقه. اقولها غصب عني، اتعلموا من لعيبه الهلال. شوفوا لعيبه الهلال عملت ايه امبارح مع ريال مدريد. شوف يا باشا، شوف هم عملوا ايه امبارح.